بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. أعظم الوصايا نفعا وأعمقها علما وصايا النبي صلى الله عليه وسلم المشتملة على كل هدى وصلاح للعبد في الدنيا والآخرة، فقد أوتي النبي صلى الله عليه وسلم جوامع الكلم مع كمال نصحه وشفقته ورحمته على أمته بأبي هو وأمي صلى الله عليه وسلم. فيوصي النبي صلى الله عليه وسلم بالوصية اليسيرة المختصرة ليحفظوها ومعان عظيمة ليعملوا بها. ومن وصاياه العظيمة صلى الله عليه وسلم ما رواه البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم أوصني، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم لا تغضب، فردد مرارا فقال لا تغضب. فقال هذا الرجل ففكرت حين قال لي النبي صلى الله عليه وسلم لا تغضب، قال فإذا الغضب يجمع الشر كله. تأملوا رحمكم الله كم وكم في ساعة غضب حضر فيها الشيطان وغاب فيها وازع الإيمان، كم سفكت من دماء والسبب ساعة غضب، وكم طلقت من نساء، وكم قطعت من أرحام، وكم حدث من شجار بين الجيران والإخوان والأصحاب والسبب ساعة غضب. وبعد ساعة أو أقل ذهب الغضب وندم غاية الندم ولا تحين مندم، فيندم الغاضب غاية الندم ويقول كيف قتلت، كيف ضربت، كيف طلقت، فيسأل عن شيخ ليستفتيه كيف قلت هذا الكلام، الله المستعان. وليتذكر الغاضب عباد الله ولا يمشي مع غضبه الذي يقوده إلى كل شر، ليتذكر قول الله سبحانه وإذا غضبوا هم يغفرون، وليتذكر قول الله عز وجل والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين، وليتذكر الغاضب قول الله عز وجل فمن عفا وأصلح فأجره على الله. كان الحسن البصري رحمه الله يدعو ذات ليلة اللهم اعف عمن ظلمني، فأكثر من ذلك فقال له رجل يا أبا سعيد لقد سمعتك الليلة تدعو لمن ظلمك حتى تمنيت أني أكون في من ظلمك، فما دعاك إلى ذلك؟ قال قوله تعالى فمن عفا وأصلح فأجره على الله. وقال صلى الله عليه وسلم من كظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه دعاه الله على رؤوس الخلائق فخيره الله من الحور ما شاء. رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه وحسنه الألباني. وقال صلى الله عليه وسلم من كظم غيظا ولو شاء أن يمضيه لأمضاه ملأ الله قلبه رضا يوم القيامة. رواه ابن أبي الدنيا وحسنه الألباني.